يسعد صباحكم، اهلا وسهلا فيكم بفقره الرياضة. اسمي لوسين، راح اكون مدربتكم لليوم، واليوم معنا coach رانيا. صباح الخير رانيا، كيفك؟ تمام. اليوم بحلقتنا راح نعمل warm up بطريقة dance، وبعدين راح نشتغل تمارين للخصر. فاذا عندكم مشاكل في ظهركم راح اعطيكم option زي كل حلقة، ونحاول نكون عندنا مساحة امنه عشان نلعب ونتحرك فيها، و shoes مريح. جاهزة رانيا؟ حنبلش ب step touch. معدة مشدودة، ظهرنا مرفوع، نشاط وحيوية اليوم عندنا باستوديو منيح صح؟ حنحرك ايدينا، ظهرنا مرفوع وكتافنا مرتاحين. بلش نهارنا بنشاط وحيوية، نحرق شوية سعرات حرارية ونعمل shaping للخصر اليوم. جاهزين؟ stop لليمين، 4 3 2 1. ايدينا هون، نحرك الخصر ونشد على المعدة. يمين again، 1 2 3 4، هوب. هلا ايدنا لتحت، 1 ونلف على اليمين. احنا على اليمين، انتو على الشمال. برافو. كمان مرتين. رجلينا نخبط فيهم لقدام وللجنب، نطلع نبض القلب شوي شوي. برافو. نرخي ركبنا. 4 3 2، بنروح grapevine، 4 خطوات، رجلنا لورا، ايدينا بنلفهم قدام صدرنا، كوعنا على نفس مستوى الكتف، نشد على المعدة. stop. هلا نروح على الشمال، خاطرنا هون again. 4 3 2 1. ايدنا هون and بنلف. ما ننسى انه نرخي ركبنا، ظهرنا فوق. كمان مرتين. نرخي الركب، شد على المعدة. حاولي نحرك ايدينا حتى نطلع نبض القلب اكثر واكثر. squat down. برافو. هلا خصر كمان مرة، شادين على المعدة. ننزل squat. لما ننزل squat خلي ورككم لورا، ركب خط مستقيم مع اصابع رجليكم، شادين على المعدة. كمان مرتين. هلا بدنا ننزل لتحت، ناخذ circle ونطلع، ننزل ناخذ circle للجهة الثانية. Knee knee. جاهزة رانيا؟ Let's go. حاولي نحرك ايدينا، كوعنا على نفس مستوى الكتف. 4 3 2 1. Knee turn، knee نفس الجهة. نرفع الركبة ونلف الجهة الثانية please. شد على الخصر وبنبدأ نحرك رجلينا. إذا عندنا مشكلة بالظهر رح نعمل على الأرض من غير ما ننط. 4 3 2، خصر. نرخي ركبنا، كفنا مفتوح لفوق. 4 3 2 1. Squat down. برافو. نبضنا طلع، جهزنا حالنا للحصة، حمينا الخصر وحمينا رجلينا. جاهزين؟ شد أكتر على المعدة. ايدنا ايدكم الشمال فوق، احنا ايدنا اليمين، ايد الثانية هون، فرح تطلع رجل على الأرض مرخية. Very good. التمرين هذا كتير مفيد للخصر، فإذا أنتم ما حسيتوا بالخصر بدي تعملوا تني. الجسم العلوي مع السفلي حتى يوصل لعند الركبة. ال round الثانية. حاسين هون؟ twist نفس الجهة، نفس الجهة. نروح احنا على اليمين، انتوا على الشمال. كوعكم على نفس مستوى الكتف. شدوا على المعدة. 4 2، الجهة الثانية. برافو، ركبة مرخية. جاهزين؟ كمان جولة. حاولوا شدوا على منطقة الخصر. 4 3 2 1. نروح على الشمال. كوعكم على نفس مستوى الكتف. شدين على المعدة، ركبنا لتحت. خصر يمين شمال. نرجع يمين، احنا يمين انتو شمال. برافو. بدل. شد على المعدة، ظهرنا فوق. Squat down. برافو. هلا بدنا ننزل squat لتحت. شد على المعدة، وركنا لورا، ركبنا straight. هيك غلط، هيك صح. تمام؟ ايدينا هون على اليمين، انتوا على الشمال. احنا على الجهة اليمين، انتوا بتكونوا مقابليننا. طبعا احنا نزلنا لتحت حتى نحمي الظهر، وبنفس الوقت عم نشغل عضلات هدول. ابتسامة على وجهنا، عم نشتغل للخصر هون. ايدنا لتحت، slow ونطلع، slow ونطلع. Side to side، جهة لجهة. تمام coach؟ نقعد لتحت، وركنا لورا، ركبنا خط مستقيم، كتافنا مرتاحين، معدة مشدودة. Ready؟ الجهة الثانية. شادين على المعدة. كمان جولة. نفس. طبعا الموسيقى اليوم بتنشط الكل ان شاء الله، خليكم تبدوا نهاركم حيوية. جاهزين؟ نزل ايدنا slow. اخر وحدة، ايدينا هون slow، بطيء، ظهرنا مرفوع، ايدينا على نفس مستوى الكتف. عم نحس هون جسمنا السفلي، الجزء السفلي ثابت، العلوي بس اللي بيتحرك. ايدينا بلش يحرقوا، خصرنا بلش يحرق. برافو رانيا، very good. هلا هننزل على الفرشة، يكون عندكم فرشه مريحه على الارض. رح يكون كوعنا تحت الكتف. تمام؟ اللي بريحك. كوعنا تحت الكتف، شادين على المعدة. هلا الرجل اللي فوق رح تتني، والرجل اللي تحت رح ترفع، فرح يكون هاي هذا الشكل. نحط الركب على بعض ونحط ال shoes على بعض، ايدنا لقدام هون، شوي شوي، up down. كل ما طلعتوا اكثر، كل ما عملتوا squeeze على خصر. حاولوا ننظم نفسنا. 2، بلشنا هلا. 3، كتفنا مرتاح. نفس، نعمل hold. ايدنا هون، اذا مستصعبين بننزل ايدنا. اسرع شوي هلا. شو اخباركم؟ حاسين بالعضلة هاي؟ نفس. نريح. Very good. شغلنا كان هون. تمام رانيا؟ نفس الجهة. هلا رجل اللي فوق رح تكون على اللي تحت، اصابع رجليكم الفوق على كعب اللي تحت. نرخي الركبة، نمسك الارض، نطلع up and down slow. كمان 4. coach رانيا حاسب الخصر صح؟ نريح. كل ما رفعت رجليكم عن مستوى الأرض أكثر كل ما شغلتوا هون. تمام؟ نفس الجهة، آخر تمرين. أسرع. نرخي ركبنا، شد على المعدة، كتافنا مرتاحين. 4 3 2 1. نريح. Very good. هلا رح نقعد نريحكم شوي، نعمل cross على رجلينا ونلف على ال side. الجهة الثانية، الجهة الثانية. جاهزين؟ بدل كوعكم تحت الكتف بالضبط، الكتف مرتاح، فهيك غلط، هيك صح، خلي فيه مسافة. شدوا على المعدة، نتني الرجل اللي تحت ونرفع الفوق، نتنيهم مع بعض. ايدنا بدها تتثبت قدام، نرفع رجلينا، ركبنا على نفس المستوى وال shoes على نفس المستوى. تمام coach؟ نعمل بطيء singles up and down. 7 6. كتافنا مرتاحين، معدة جوا. نعمل hold فوق ونحط ايدنا هون. جاهزين؟ رح نشتغل نفس التمرين ونحس في عضلة الخصر هون. سريع. كمان 8 عدات زي ما عملنا بالجهة الأولى. ضايلنا 4. ريح تحت، أصابع رجليكم اللي فوق على اللي تحت. تمام؟ نرخي ركبنا، هنطلع slow. اعطوني كمان 4 3، شادين على المعدة. 2، ركبنا مرخيين. 1، نريح لتحت. نفس الجهة نفس التمرين، رح نشتغل بس أسرع شوي. جاهزة coach؟ ايدينا هون، كتافنا هيك غلط، هيك صح، شادين على المعدة. 4 3 2، here we go. شادين على المعدة. نروح احنا على الشمال، انتوا على اليمين. Stretch. ركبنا مرخيين، حاول نميل اكثر للجنب، ننزل لتحت، نعمل circle. الجهة الثانية، نرخي ركبنا، شد على المعدة، نعمل ميلان قد ما بنقدر للجنب. Down، ناخذ نفس، شد ايدينا لورا. برافو، يعطيك العافية coach. يعطيكم العافية، إن شاء الله تكونوا اليوم استفدتوا معنا واستمتعتوا بالحلقة، ونشوفكم إن شاء الله الحلقة الجاية.